Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne Éco-Comptabilité. Toujours avec la formation pratique Sage Comptable. Aujourd'hui, غادي نشوفوا lettrage ديال les comptes tiers. Donc, غنمشيو أول حاجة, qu'est-ce que ça veut dire lettrage? Lettrage, il me permet باش نعرف quels sont les règlements qui ont été réglés, soit que j'ai réglé au fournisseur, soit les règlements ils m'ont réglé les clients, يعني les créances اللي كانوا عندي وتخلصوا. Donc, كنعرف ان لي كليون خلصوني ولا لا وكنعرف واش انا خلصت لي فورنيسور او بيان نو. دونك كنمشيو انتروجاسيون تيرس. غنمشيو اول كونت تيرس كليون. دونك غنمشيو مسيو سعيد. سعيد كنت كنتسالو 60000 درهم و 36000 درهم. هو ما ريغلي 60000 درهم و 5000 درهم. دونك انا لي مونطون اللي نقدر نليطري هنايا هما 60000 درهم و 60000 درهم. هاد لي دو مونطون اللي كيريست ما نقدرش نليطريهم حتى كتكمل ليا 36000 درهم. دونك اون فا ليطري tout d'abord 60000 dirhams. Voilà. كنمشيو ليطري بوينتي. فوالا. دونك هنا الا جينا لتحت غنلقاو لي زيكريتور نون ليطري هما هادو. دونك 36000 درهم و 5000 درهم. انا باقي كنتسالو 31000 درهم. النهار غادي يخلصني في هاد 31000 درهم. دونك لو سولد ايكال زيرو. نقدر نليطري هاد لي زيكريتور بلس 31000 درهم. دونك هنايا الا مشينا لي زيكريتور ليطري غتعطيني 60000 درهم. هي هادي. دونك هنا غنرجع لي زيكريتور نون ليطري. اي في لو ليتراج كيعطينا واحد لو نيميرو هنايا او بيان واحد لو شيفر. سا ديبون بيان واحد لتر ا اللي كيجمع ليا هاد لي دو مونطون. دونك غنمشي لي زيكريتور نون ليطري. نمشيو دوزيام كليون. هنا دوزيام كليون انا غادي نجيب ليشيونس. دوزيام كليون كنت كنتسالو 16800 خلصني في 10000 درهم. هاد ليكريتور جو مبو با لا ليطري. علاش؟ حيت ما عنديش ان سولد ديال زيرو. خاص حتى يكون عندي لو سولد زيرو باش نقدر ليطريها. دونك هنايا بقى بيني وبينه واحد الغوليكا ديال 6800 اللي خاصو يخلصني فيها. troisième client ما بعت ليه والو. غنمشيو quatrième client bien fournisseur. غنمشيو premier fournisseur. fournisseur alors fournisseur فدوى ها هو. كانت كتساني 12000 درهم وخلصت لها 12000 درهم باغ شيك بونكير. هو هذا. دونك هنا نقدر ليطري هاد ليكريتور. دونك كان بوانتي او بيان كنسيليكسيوني وكنمشي ليطري اي بوانتي. دونك ليكريتور ما بقاش عندي في لي زيكريتور نون ليطري. دونك هنا انا كنعرف ان فدوى ما بقاش كتساني والو. علاش؟ حيت مشيت لي زيكريتور ليطري كنعرف انني خلصت فدوى بهاد لو شيك وفي هاد لا دات. غنمشيو دوزيام فورنيسور. هنا عندي لي زيكريتور ليطري ما يطلع ليا والو. دونك خصني نمشي لي زيكريتور نون ليطري. الوغ هنا فدوى كانت كتساني او بيان هاجر كانت كتساني 24000 درهم خلصتها 20000 درهم بقات كتساني 4000 درهم. دونك هاد ليكريتور جو مبو با لا ليطري علاه حيت ما كتساويش هي زيرو. غنمشيو كاتريام او بيان تروازيام فورنيسور اتصالات المغرب. اتصالات المغرب كانوا كيتسالوني 180 درهم بلس 180 درهم. خلصت لهم باغ شيك بونكير 360 درهم في لو 35 2020. دونك هاد ليكريتور ايكال زيرو. دونك جو بو لا ليطري. دونك غنسيليكسيوني لي 3 زيكريتور كنمشي بوانتي. الوغ هنا في لي زيكريتور نون ليطري مابقى طالع ليا والو. الا مشيت لي زيكريتور ليطري كيطلعوا ليا هنا ان هاد ليكريتور او بيان هاد لي دو مونطون راه تخلصوا بهاد لو شيك وبهاد لو مونطون. فوالا. غنمشيو quatrième fournisseur. الوغ هنا هاد الفورنيسور كان كيتساني 18000 درهم وخلصتو في 20000 درهم. دونك انا بقيت كنتسالو 2000 درهم. دونك بحال خلصتو بالزايد. دونك هنا كيف قلنا انا هاد ليكريتور ما نقدرش نليطريها. دونك الا مشينا لليطري ما يمكنش ليها تليطرا. علاش؟ خاصها تكون كتساوي زيرو. دونك هنا بحال باقي كنتسالو انا 2000 درهم عطيتها لي دو بلوس.